السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته التلاميذ الأعزاء. بالنسبة لهاد لا فيديو غادي نشوفو فيها الشرح ديال واحد الامتحان تاني اللي تيتكون بالنسبة للكيمياء من 7 ديال النقط، بالنسبة لهندسة بعض الجزيئات ولا طابلو بيريوديك تا هو. بالنسبة للفيزياء غادي نشوفو 13 نقطة ديال الفيزياء. بالنسبة للفيزياء اشنو غيكون فيها؟ غيكون فيها توازن جسم صلب خاضع لقوتين، وهنا غيكون عندنا لو برينسيپ دينيرسي مبدأ القصور. بالنسبة لهذا الامتحان فهو بالنسبة للترون كومان عرب العربية، ولكن بالنسبة للترون كومان فرونسي يمكن لهم حتى هما يتبعوا معنا، يعني الانترناسيونال بيوف حتى هما يمكن لهم انهم يتبعوا معنا لان نفس الدروس واي حاجة قلتها بالعربية غادي نحاول نعطيها بالفرنسي. دونك هنا اول حاجة غادي نشوفو، غادي نبداو بالكيمياء اللي هي 7 ديال النقاط. دونك السؤال الاول مذكر بالقاعده الثنائيه والثمانيه. دونك شنو كنعني بالقاعده الثنائيه والثمانيه؟ هي لا ريغل دو دوي هي لا ريغل دو لوكتي. دونك بريميرمون شنو عندنا؟ القاعده الثنائيه خلال تحول كيميائي جميع العناصر الكيميائيه التي لا زد اصغر من 4 تسعى الى الحصول على بنيه الكترونيه لذرات الهيليوم اللي هي K2. Donc, au cours d'une transformation chimique, tous les éléments chimiques qui ont Z inférieur à 4 évoluent de manière à avoir la structure électronique de l'hélium K2. بالنسبة للقاعدة الثمانية la règle de l'octet، خلال تحول كيميائي تسعى جميع العناصر الكيميائية ذات زد محصورة ما بين 18 و 5 إلى الحصول على البنية الإلكترونية لذرات النيون K2L8 والargon K2L8M8. Donc, au cours d'une transformation chimique, tous les éléments chimiques évoluent de manière tous les éléments chimiques qui ont Z inférieur à 5 et inférieur à 18 et supérieur à 5 évoluent de manière à avoir la structure électronique de nion K2L8 et de l'argon K2L8M8. Donc d'abord غادي نمشيو la deuxième question. Donc أجيب بصحيح أو خطأ. دونك هنا ألف ذرة الصوديوم تحقق القاعدة الثمانية، يعني l'atome de sodium vérifier la règle de l'octet. دونك هنا شنو خصني ندير؟ تنكتب لا ستركتور الكترونيك ديالي البنية الإلكترونية. دونك K2 L8 M1 بطبيعة الحال لا. دونك هنا تنقول لهم خطأ. الطبقة الخارجية للغازات الكاملة مشبعة. لا كوش اكسترن دي غاز نوبل ساتوري. دونك هنا غنقولو صحيح. 3 المتماكبات عبارة عن جزيئات لها نفس الصيغة الإجمالية. Les isomères ce sont des molécules qui ont la même formule brute. دونك هنا صحيح. الصيغة المنشورة تحدد نوع الروابط بين الذرات. Donc la structure semi-développée ou la formule semi-développée indique la nature des liaisons entre les atomes. Donc تاعنا صحيح. دابا غادي ندوزو لا troisième question. Donc نعتبر جزيئات ثلاثي كلورور فوسفور صيغته الإجمالية PCl3. دونك انا عندي PCl3 غادي نشوفو بزاف ديال لي كاستيون اللي غنصاوبهم مره واحده. يعطي البنيه الالكترونيه لذرات الفوسفور والكلور. دونك بغينا لا ستركتور الكترونيك تاع كل واحد فيهم. يستنتج الكترونات التكافؤ لكل من الذرتين الكلور والفوسفور. دونك هنا بغينا شنو غادي نحددو لهم هنا؟ لا ستركتور لي زيليكترون دو فالونس دو Cl et P. ويحسب ان تي العدد الاجمالي للالكترونات الطبقات الخارجيه المكونه للجزيئه، يعني لو نومبر توتال ديال لي زيليكترون دو فالونس. يحسب ان تي العدد الاجمالي للازواج الالكترونيه لو نومبر دي دوبلي. دونك لي دوبلي عرفنا فيهم دو تيب، لي دوبلي ليون الرابطه الازواج الرابطه، ولي دوبلي نون ليون اللي هما الازواج غير الرابطه. 5 مثل جزيئات الكلورور فوسفور حسب نموذج لويس. دونك دوني لا ستركتور دو لويس ديال هاد لاطوم ديال هاد الجزيئه ديال هاد لا موليكول اللي هي PCl3. دونك هنا الجواب على هاد لا كيسيون غادي نحاولوا نصاوبوه
sous forme ديال واحد لو طابلو اللي غادي نعمروه. دونك لا كيسيون الاولى طلبوا لنا البنيه الالكترونيه. دونك شنو عندي بي سي ال 3. دونك برومييرمون خصني نعرف نقرا هاد لا موليكول. هاد لا موليكول constituée par le phosphore et 3 atomes de chlore. دونك البنيه الالكترونيه غادي نقسم هنا على جوج. دونك هنا غادي ناخد بي عندها زد ايكال 15. دونك برومييرمون كي غادي ندير نعرف زد ايكال 15 بيان سور خصني نكون حافظ لو طابلو بيريوديك. دونك لو طابلو بيريوديك كيفاش كنحفظوه؟ ساهل. دونك كنحطو الهيدروجين ليليوم ليباب كنوفني كنقلو على هادي باش بليباب كنوفني. الثانيه نامغال سيبسكلار. دونك كنبقى نحسب من هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 jusqu'à 18. دونك هنا عندي لو فوسفور زد ايغال 15 و الكلور زد ايغال 17. دونك هنا غادي نرجع اشنو غيكون عندنا K2 L8 M5. C'est bon? Donc le chlore 17 c'est K2 L8 M7. Donc maintenant غادي نشوفوا les électrons de valence électronomètre التكافؤ. Donc bien sûr pour le chlore شحال غادي يكون؟ هما إلكترونات الطبقة الخارجية. Ce sont les électrons de la couche externe. Donc هنا غيعطيوني 7 إلكترونات. هنا 5 إلكترون. دونك إلكترونات. أشنو بقى ليا؟ لو نومبر توتال. c'est-à-dire le nombre total des électrons de valence. دابا غادي نشوفوا هنا شحال عندي في الإلكترون. بالنسبة للكلور عندي 7 ديال الالكترونات في لاكوش اكسترن وهنا عندي 5. مي الفوسفور شحال عندي غير ان سول فوسفور. دونك 5 ان توتال ايكال 5 5 ديال الفوسفور زائد 7 ديال الكلور. مي الكلور شحال عندي في لا موليكول؟ عندي 3 زاتوم. دونك فوا 3. دونك 7 fois 3 c'est 21, donc c'est 26. Maintenant le nombre des doublés يعني عدد الازواج. هنا عدد الازواج كناخد كل دوز الكترون اشنو كيعطيوني؟ كيعطيوني واحد الدوبلي. كل جوج ديال الالكترونات كيشكلوا ليا واحد الزوج الكتروني. هنا عندي الكترون وهنا الكترون كنتلوهم بخط اللي هو عباره عن زوج الكتروني دوبلي constitué par deux électrons. Donc on a le nombre des doublés غيكون 26 sur 2 c'est 13. C'est bon. Donc il a qu'un 26 électrons bien sûr je غيكون عندي 13 doublés. Le nombre des liaisons covalentes. Donc les liaisons covalentes كيفاش كندير حتى تنحدد les liaisons covalentes؟ très simple. دونك اشنو كنقول هاد بي هاد الفوسفور شحال عنده 5 في لاكوش اكسترن. دونك شحال خصو pour vérifier la règle de l'octet؟ bien sûr غير خصو 3. دونك هنا غنقسم ونكتب le nombre de liaisons pour le phosphore bien sûr 3. غير خصو 3 ديال لي زيلكترون مي غيجيبهم من دي ليزون كوفالونت من روابط تساهميه. غيشارك بإلكترون غيربح إلكترون. دونك خصو 3 باش يكمل 8. دونك هنا الكلور le nombre des liaisons de chlore. دونك الكلور شحال عنده 7. شحال خصو من إلكترون باش يحقق لا ريغل دو لوكتي؟ دونك غير خصو إلكترون واحد. دونك خصو يدير رابطة تساهمية واحدة. هنا لو نومبر دي بريم اللي هو عدد الروابط الحرة أو لي دوبلي ليبر أو عدد الأزواج غير الرابطة لي دوبلي نون ليون. دونك هنا شنو غادي يكون؟ ان دي بريم دو كلور. شحال عند الكلور من إلكترون؟ 7.
دونك 7 واحد شارك به في رابطه تساهميه واحد ليزون كوفالون، شحال غيبقى ديالو هو ديالو بوحدو 6. دونك 6 ديال لي زيليكترون غيعطيوني 3 تاع لي دوبلي. سي بون. نفس الامر بور لو فوسفور، شحال عنده 5 غيشارك ب 3، شحال غيبقى 2 زيليكترون اللي هو دوبلي واحد. دونك 1 دي بريم دو فوسفور 1 باينه ياك. دونك كيدير 3 تاع لي ليزون كوفالون، دونك راه 3 ديال الالكترونات شارك بهم، ما بقاوش ديالو بوحدو. دونك شحال بقى لي ديالو هو بوحدو؟ بقى غير 2 زيليكترون. دونك بيان سور 2 زيليكترون غادي يعطيونا ليزون وحده. دونك بقى لنا تمثيل لويس، لا ستركتور دو لويس. دونك يكفي انني ناخذ لاطوم سونترال، يعني الذره المركزيه. دونك علاش؟ باش كنعرف لاطوم سونترال بيان سور هي اللي كتكون تدير بزاف ديال لي ليزون كوفالونت. دونك هنا غتكون هي بي دو فوسفور، ما باقي غيكون بيان سور كلور كلور كلور. اشنو بقى ليا؟ بقاو ليا لي دوبلي. دونك نون ليون اليوم شحال غيكون عندي 1 pour P. الكلور غيكون عندي 3، دونك كل واحد غادي نعطيه 3. دونك انا كنشوف بلي الكلور اللي عنده 1 2 3 4 5 6 7 8، دونك فيريفيا لا ريغل دو لوكتي. بي تا هو 1 2 3 4 5 6 7 8، دونك تا هو فيريفيا لا ريغل دو لوكتي. عرفتش يبان لكم؟ دونك هنا كون كيبان لكم مزيان. دابا غادي نمشيو لا ديرنيير كيسيون اللي هي 4 اللي حتى هي فيها شحال دو كيسيون. اكتب الصيغ النصف منشوره والصيغ المنشوره للمتماكبات. دونك هنا طلبوا مني شنو؟ عطوني لا الصيغتين الاجماليتين. اشنو هي الصيغه الاجماليه؟ هي لا فورمول بروت، سي لا فورمول بروت. دونك لا فورمول بروت عطاني 2 فورمول بروت. دونك شدينا سي 3 اش 8 او، بغينا لي زيزومير ديالها، بغينا لي ديفيرون ايزومير. دونك يبان لي بلي راه مساله ساهله. غناخد واحد الوسخ صافي. اشنو عندي هنا؟ سي 3 اش 8 او. دونك كنعرف بلي كاربون كيدير 4 ليزون كوفالونت، 4 ديال الروابط التساهميه. الاكسجين كيدير 2 ديال الروابط التساهميه، والهيدروجين تيدير رابطه تساهميه. دونك الهيدروجين هو اللي كيجي لي رابطه تساهميه وحده. دونك من الاحسن انني نخلي الهيدروجين حتى الاخير هي اللي كنعمر به الروابط التساهميه، لانه هو كيمكن ليه انه غير يدير رابطه غير وحده. دونك يسهل عليا انني نفرقو. دونك نبدا بالذرات اللي تيكونوا فيهم روابط تساهميه كثار صافي. دونك غادي نبداو بالكربون. دونك غادي اول وحده اللي ممكن نلقاو هنا غادي ناخذ 3 ديال الكربون هما استفتهم. دونك كل واحد فيهم كيدير 4 ديال لي ليزون كوفالونت صافي. دونك كل واحد خصنا نحسبوا 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. دونك عندي الاكسجين، غنزيد الاكسجين هنا والهيدروجين هنا. غنكمل ما باقي باش بالهيدروجين بيان سور خصني نحسب، خصني نلقى اش 8 صافي. دونك هادي شنو هي؟ هادي سي لا فورمول ديفلوبي. بغيت هنا لا فورمول سيمي ديفلوبي. دونك غادي نكتب باش نلقى لا فورمول سيمي ديفلوبي كنحيد لي ليزون هيدروجين. هاد الكربون مرتبط بشحال؟ ب3 ديال لي هيدروجين، دونك سي اش 3. هذا مرتبط بشحال؟ بجوج، دونك سي اش 2. هذا تا هو مرتبط بجوج، سي اش 2 او اش. سي بون. دونك غادي نمشي الثانيه. دونك اشنو غندير؟ هاد الاكسجين نبدل ليه البلاصه ديالو. دونك عوض ما يكون في هاد الكربون يكون في هاد الكربون اللي الوسط. دونك سي سي سي. هنا غنجيب انا الاكسجين هاد الهيدروجين، ما باقي غادي نكمل باش بالهيدروجين. سي بون. دونك الا بغيت نكتب لا ستركتور سيمي ديفلوبي غتكون عندي هاد الكربون فيه 3 ديال الهيدروجين هما. هاد الكربون فيه هيدروجين واحد ها هو او اش. كنحيد لي ليزون هيدروجين بوحدهم سي اش 3. دونك هادي هي الثانيه. دابا غادي نشوف لا تخوازيام. دونك كيفاش ندير نحدد لا تخوازيام؟ دونك بقى لي حاجه وحده. شنو غادي ندير؟ غادي نحاول هاد الاكسجين ندخلو فاش؟ فهاد لاشين كربونيك، في هاد السلسله الكربونيه.
دونك هنا غيكون سي سي، هنا ندير او وندير هنا سي، والما باقي غنكملو بالهيدروجين. دونك غادي نلقاو بلي هادو من الاحتمالات اللي عندنا على ما اظن. دونك عندنا 3 بوسيبيليتي، دونك غادي نلقاو 3 ايزومير. دونك هنا غيكون عندي CH3 CH2 او CH3. سي بون. دونك هادو هما 3 اللي عندنا. دونك غادي نكتبهم دابا هنا. ناخذ الورقه التحويل ديالي ونحاول اني نكتبهم لازم. دونك هنا سي CH3 CH2 او CH3. Donc la deuxième, les CH3, CH3 OH. Et la troisième, c'est CH3, CH2. دونك هذه هي لا ستركتور الثالثه اللي شفناها. دونك غادي ندوزو لوطر كيسيون. دونك لوطر كيسيون شنو طلبوا مني؟ اعطي تمثيل لويس لجزيئات الميثانول CH4O. دونك هنا طلبوا مني تمثيل لويس، يعني لا ستركتور دو لويس دو ميثانول. دونك يكفي مني انني نحط لو كربون لاتوم سنترال اوكسجين، بقاو عندي 4 هيدروجين. هنا كنديرو لي دوبلي ليبر. سالون. دونك هذه هي لا ستركتور دو لويس. دونك سالينا 7 ديال النقط ديال الشيمي، غادي نمشيو للفيزيك. دونك دابا غادي نشوفو بالنسبه للفيزياء، غادي نبداو بالتمرين واحد اللي عليه 7 ديال النقاط. دونك بيان سور اللي عندنا هنا واحد الجسم صلب خاضع لقوتين في توازن، ليكيليبر دان سوليد سومي ا دو فورس. دونك نعلق جسما صلبا متجانسا اس كتلته ام وحجمه في كيساوي 20 سنتيمتر كوب بواسطة نابض ار صلابته ك وطوله الأصلي ال 0، فيصبح الطول النهائي للنابض ال1 15 سنتيمتر، نعطي جي كيساوي 10 نيوتن كيلوغرام موان 1. دونك هنا عندنا واحد لو كور سوليد اس homogène suspendu par un ressort dans un ressort de masse m égale 0,2 kg, de volume v égale 20 cm3. Donc la constante de Rieder de ressort c'est K, donc ما عارفينهاش. الطول الأصلي يعني la longueur initiale L0 égale 10 cm، فيصبح الطول النهائي donc la longueur finale c'est L1 15 cm. donc G c'est l'intensité de pesanteur. donc فاش يقول لك اجرد القوى المطبقة على S يعني عطيني لو سيستيم étudié et le bilan des forces. دونك اول حاجه غادي نديرو نحاول اليمين نجاوب. دونك انا شنو عندي واحد الجسم معلق بواسطه نابض. اس. دونك اول حاجه كنديرها هي المجموعه المدروسه. دونك بيان سور هنا يكون الجسم اس. باللغه الفرنسيه لو سيستيم étudié. Donc c'est le corps
اس. ثاني حاجة كنديروها هي جرد القوى. جرد القوى. دونك هنا غادي نكتبو لو بيلون دي فورس. دونك بيان سور هنا عندي بي وزن الجسم، مخصنيش هو الاول اللي خصني نحطو. هنا غادي يكون عندي بي اللي هو لو بوا. دونك عندي تي توتر النابض، تي لا tension du ressort. دونك شنو بقى ليا؟ قمت بجرد القوى. غادي ندير لا ريبريزونطاسيون دي فورس، تمثيل القوى. دونك بي غيكون لنا جي مركز ثقل الجسم، لو سونتر دينيرسي vers le bas. وهنا غادي يكون عندي تي لا tension du ressort، لو بوين دو كونتاكت، من نقطة التماس نحو الأعلى. دونك هذا هو السؤال الأول. دونك غادي ندوزو جوج، عين شدة وزن الجسم. دونك بطبيعة الحال هذا الجزء الأول. دونك بغينا شدة وزن الجسم، يعني لانتونسيتي دو بوا. دونك كنعرفو لا غولاسيون اللي كتقول لي بي كتساوي ان فوا جي. دونك ان خصني ناخدها بالكيلوغرام، هما اصلا عطاوها لينا بالكيلوغرام اللي هي 0.2 فوا 10 نيوتن بار كيلوغرام اللي غتعطيني 2 نيوتن. دونك غادي نمشي لا دوزيام كيسيون، سي 2 سي 3 باردون troisième question. دونك احسب تي شدة التوتر النابض. اشنو غادي نقول اليوم؟ لدينا الجسم اس في توازن تحت تأثير قوتين بي و تي. إذن تي تساوي بي تساوي 2 نيوتن. دونك بيان سور لا بغيت نجاوب عليه بالفرونسي غادي نقول اون ا لو كور اس est en équilibre sous l'action de force T et P. Donc T égale P égale 2 نيوتن. دونك 4.1 بين أن صلابة النابض ك تساوي 40 نيوتن بار متر. دونك هنا بغاو مني نبين ك لا كونستانت دو غيدور اللي هي صلابة النابض باللغة العربية. دونك اشنو عندي هنا؟ لا غولاسيون تقول لي تي تساوي ك فوا دلتا ال. لقينا هنا هاد العلاقة اللي كنسميوها لا لوا دو هوك. دونك ك سي تي سور دلتا ال. شنو دلتا ال؟ هو لالونجمون اللي هي الإطالة. دونك تي هي 2 نيوتن سور دلتا ال. اشنو دلتا ال في هاد لو كا؟ شحال كان عندنا؟ دونك غادي نرجعو للتمرين. كان عندي ال زيرو ولا ال ان. دونك دلتا ال سي ال ان موان ال زيرو. دونك ال ان شحال عندي؟ ال ان دونك عندي 15 سنتيمتر ناقص 10 سنتيمتر. دونك هي 5 سنتيمتر. دونك هنا غادي تكون عندي 5 سنتيمتر. شنو هي 5 سنتيمتر؟ هي 5 في 10 ناقص 2. كتجي غطلع الفوق تعطيني 200 على 5. 200 على 5 إلا حسبنا غادي نلقاو هي
40 نيوتن باغ متر. دونك هذه هي حنا القيمة. دونك غادي نمشيو لوطخ كيسيون. دونك انا سالينا مع السؤال واحد والاسئله اللي معاه. دونك غادي نمشيو للسؤال اثنان. دونك نغمر الجسم اس كليا في سائل ال فيصبح الطول النهائي للنابض هو ال 2. دونك يتغير ال 2. دونك كناخدو هذاك لو كور ديالنا كنديروه في واحد لا سوليسيون دو. دونك كنشوفو بلي راه كيتغير ليا بيان سور كيتغير ال 2. دونك 1 اجرد القوى المطبقة على الجسم اس عند غمره كليا في السائل. دونك انا اون ايميرج لو كور اس توتالمون دون لا سوليسيون. دونك شنو غيولي عندي واحد لا لونغور اللي هو ال 2. دونك لا بروميير كيسيون اجرد القوى المطبقة على الجسم اس عند غمره كليا في الماء. دونك ما غادي نديرو لو سيستيم ايتوديي وغادي نشوفو لو بيلون دي فورس عاوتاني مجموعة مدروسة وجرد القوى. اذا نفس العملية اللي قمنا بها قبيله. دونك انا شنو غيكون عندي 2 هنا المجموعة المدروسة هي الجسم اس جرد القوى. دونك هنا غيكون عندي 3 ديال القوى. دونك القوة الأولى هي بي وزن الجسم، تي توتر النابض، و اف ا دافعة الخميس. دونك غادي نمشيو غيكون عندي لو سيستيم étudié غيكون لو كور اس le bilan des forces. يكون عندي 3 forces P, le poids T, la tension du ressort Fa et la poussée d'Archimède. Donc غادي ندوزو autre question. قال لنا جوج احسب اف ا شدة دافعة الخميس مطبقة على جسم اس من طرف السائل، علما ان كل الكتلة الحجمية اللي هي 1,2 غرام فوا سنتيمتر لا بيسونس موان 3. دونك هنا خصنا نرجعو شوية لا كيسيون الاولى نشوفو بعدا لو فوليوم. ها هو الفوليوم في كيساوي 20 سنتيمتر كوب. دونك الحجم ديال هاد الكرة هو 20 سنتيمتر كوب. دونك هنا غادي نحاول نكمل. دونك هنا شنو غيكون عندي دو شكون عندي اف ا اللي هي لا بوسي دارشيميد. شنو هي اف ا؟ هي غو دو ليكيد
فوا في، هذا هو لو فوليوم إيميرجي يعني الحجم المغمور من الجسم أولا حجم الماء المزاح أولا السائل المزاح فوا جي. دونك غو غتكون عندي هي 1,2 غرام بار سنتيمتر على بيسونس موان 3 مزيان فوا سنتيمتر على بيسونس موان 3 مضروبة فوا 20. انا رد البال غير لواحد المسألة عافاك، ديما هاد لونيتي اللي عندك هنا ديال لو فوليوم خصها تكون هنا بحال باش كيمشي ليا سنتيمتر على بيسونس 3 مع سنتيمتر على بيسونس موان 3. دونك فوا جي اللي هي دي نيوتن باش كنلقى الكيلوغرام تا هو كيمشي مع الكيلوغرام باش عندي هنا بالغرام وهنا باش عندي جي بنيوتن بار كيلوغرام. دونك غادي نكتبو هنا الوحدات باش نتهناو. دونك اشنو عندي هنا غيكون عندي غرام سنتيمتر على بيسونس موان 3 هاي شنو هو في 20 سنتيمتر على بيسونس 3. دونك هادو بجوج غيمشي غتبقى ليا نيوتن بار كيلوغرام. شفنا المشاكل. دونك هاد الغرام مع الكيلوغرام خصهم يمشيو. دونك شنو غادي ندير خصني نحول هذا لاش خصني نحولو للكيلوغرام. دونك خصني نضرب في 10 أس ناقص 3 باش غدا يولي كيلوغرام. دونك غيمشي ليا الكيلوغرام مع الكيلوغرام غيمشي ليا سنتيمتر على بيسونس موان 3 مع سنتيمتر على بيسونس 3 يبقى عندي نيوتن. دونك اشنو تعطيني هاد لا فالور دونك سي 1,2 fois انا دي سونت 0,2. Merci, calculatrice 1,2 fois 0,2 c'est 0,24 نيوتن. دونك غادي نشوفو دابا لوطخ كيسيون 3.2 يستنتج L2 طول النابض النهائي للنابض. دونك déduire L de la longueur finale du ressort. Donc on a 3 2 3 شنو كنعرفو بلي هنا واش النابض بدلنا النابض لا خدمنا بنفس النابض يعني يجي لو ميم غوسور. دونك لا كونستانت دو ريدور غتبقى كونستانت. دونك K سي 40 نيوتن بار كيلوغرام بار متر باردون. يمتى غتغير لي لا كونستانت دو ريدور K الا غيرت النابض. انا ما غيرش لو غوسور دونك راه غيبقى هو. دونك شنو غادي نلقى لا ريلاسيون ديالي تي ايغال K فوا دلتا ال بريم. اشنو دلتا ال بريم دابا c'est L2 moins L0. c'est bon. دونك هنا شنو خصنا نشوفو تي. هنا خصنا نشوفو اشنا هي تي كا عندي L0 L2 عندي. دونك L0 عندي L2 ماشي غادي نقلب. دونك L2 هي اش كنقلب L0 عندي خصني تي. دونك اشنو غادي ندير خصني نمشي نطبق الشرط ديال جهة التوازن. دونك غادي نقولو اون لو كور اس اي اون ايكيليبر. دونك شنو يمكن يلقى بلي بي بلس تي بلس اف ا عندي 3 فورس باراليل ياك عندهم لا ميم ديريكسيون. دونك هنا كاين واحد لو بروبليم. شنو هو انني خصني ندير لا بروجيكسيون ديال هاد 3 فورس. واخا دونك باش ندير لا بروجيكسيون ديال 3 فورس خصني نمثلهم. دونك بي غتكون هذه الكره ديالك لو كور اس. هاد لو بوين هو فين كينزل لو غوسور غتكون عندي تي الفوق و اف ا كنعرفوها شنو هو لو سونتر دو لا بورسيون ايميرجي ولا لو سونتر دو ماس دو لا بورسيون ايميرجي. دونك ايميرجي توتالمون دونك راه غتكون بحال هكا اف. دونك اشنو كندير انا كنجي هنا كنحط واحد لاكس او اكس. كنحط واحد لاكس ديالي اللي بغيت او زد ولا او اكس ولا اللي خديت انا ناخذ انا او اكس. هذا كيعطيني غير لا ديريكسيون و لو سونس. دونك كنشوفوا لو سونس ديالهم يعني الاتجاه ديالهم والمنحى. دونك كلهم عندهم نفس الاتجاه منحى كل اف او تي عندهم فوق بي لتحت. دونك بي واش غادي انا او اكس لا غادي اكس او اكس. دونك غادي ندير ناقص بي ونمثلها بلا متجهه. دونك درت الاسقاط تي غادي مع او اكس دونك زائد تي اف ا فاش غندير الاسقاط كتعطيني
زائد اف علاش؟ لان هذا لو ميم سونس، نفس المنحى كيساوي زيرو. او اكس الا بغيت ديروه لتحت ديروه لتحت غيعطيكم نفس النتيجه. انا كنقلب على اش؟ على تي. تي كتساوي غنتي بي لا تجي بي ناقص اف ا. شحال هي بي؟ الا عقلتو معايا هي 2 نيوتن ناقص اف ا اللي هي 0,24. دونك 2 موان 0,24 غنبقاو هي 1,76 بطبيعة الحال نيوتن. دونك هنا لقيت تي، غنجي نرجع لهاد المعادلة ديالي اللي حصلت عليها على هاد لا غولاسيون. دونك ليكسبرسيون دو تي دونك اش غتعطيني؟ L2 moins L0 كتساوي T sur K. Donc L2 c'est T sur K. هاد L0 نجيو هنا غتولي زائد L0. دونك شحال غتكون عندي T؟ T هي 1,6 K c'est 40. خصني L0. دونك L0 غنقلب عليها L0 10 سنتيمتر. دونك هنا بليس L0 اللي هي 10 أس ناقص 2. علاش درت 10 أس ناقص 2؟ يعني حولت للسنتيمتر. دونك كيفاش كيبان لكم؟ دابا راه كيبان لكم. دونك هنا عندي L2 هاد لا غولاسيون جبتها هنا سي L2 موان L0 T sur K. Donc L2 c'était sur K plus L0. L0 جبت لها صافي درت لابليكاسيون نيميريك ديالي. دابا غادي نحسب نشوف شحال غتعطيني في التوتال. دونك سي 1,76 sur 40 plus 10 fois 10 à la puissance moins 2. C'est 0,144. 0,144. Donc mètres. C'est 14,4 centimètres. Donc هذا هو L2. دونك غادي نمشيو دابا سالينا التمرين الاول اللي هو 7 النقط. بقى لينا تمرين 2 اللي عليه على 6 ديال النقط.